كملت هاي الدولمه العراقية اللاجعه يا جماعة الخير. طريقه الدولمه العراقية على طريقته كلش راح تعجبكم. الدولمه ما تحلى اذا مو بلحمه العجل بالحشوه، والحشوه مال الدولمه، ونضيف التمن، بسم الله. نضيف البصل. الدولمه ما تحلى اذا ما بيها شمنت. اهم شيء المعدنوس. نضيف اللحمة على شكل مكعبات، وشيء اكيد بهارات الدولمه، فلفل مجفف، نضيف السبع بهار، فلفل اسود، نضيف جوز الطيب وكباب، فلفل مندوزي، ملعقة طعام ملح، نضيف الصاص والكجب، نضيف دبس الفليفله. دولمه ما تحلى اذا ما فوقها دبس الرمان. اكيد اللي مال الغنم ما تنسي. ملعقتين طعام معجون، طهين خلطه معدله. خلي الضوء الغنم، ما تحلى اذا ما بيها الضوء مال الغنم. بسم الله. ونصفطن بهاي الطريقة اللطيفة. هذا الباذنجان معشوق الجماهير، وما تحلى اذا ما بيها فلفل. وشيء اكيد اهم شيء السلق، نصفط السلق. خلي الجدر مال الدولمه على الطباخ، نضيف الصلصه الصوص نفس اللي خليناها ويا الحشوه، نخليها على نار عالية لحد ما ينشف عندنا المي، نصيها على نار كلش. استوت هاي الدولمه.